يا صباح الفل عليكم يا حلوين، يا رب كلكم تكونوا بخير وبصحة وسعادة. النهاردة الفيديو يعني بقول رأيي في حاجة كده. طبعا احنا شفنا المقلب بتاع حمدي ووفاء، وشفنا ان هو في اخر الفيديو وفاء لما طبعا عمل لها ان البيت مسكون بقى وفي في عفاريت وفي ناس بتجري ورا ناس والكلام ده. في الاخر هي ضربته ظرفته حاجة في دماغه، ما تعرفوش بقى ضربته ببلطة ضربته بطوبة الله اعلم، والفيديو انتهى. ففي قنوات نقد طلعت قالت وسارت الجدل وسط اليوتيوب ان حمدي ووفاء مش هينزلوا الجزء الرابع بتاع المقلب. فطبعا انا واحده من الناس، انا حتى لو هو يعني حتى لو انا عارفه ان هم بيمثلوا وعارفه ان هم ده مش حقيقي وبيفبركوا، بس اولا هم بيعملوا زي تمثيليات او مسلسلات على الاقل مش هابطه، بيضحكونا. انا واحده من الناس مستنيه الجزء الرابع بصراحه. انا مستنيه اشوف هي ضربته بايه. يعني مستنيه اشوف وفاء يعني قلبها جمد وجرت وراه وضربته بايه. فقالوا الجزء الرابع اتلغى. طب ليه اتلغى؟ قال لك لا هم اتصالحوا ليه؟ لان حمدي نزل بالصوره اللي انتوا شايفينها ديت، نزل بيها على الانستجرام. فدي بقى ايه يعني؟ هو كده خلاص دي نتيجه ان مفيش جزء رابع، بدليل ان هم اتصوروا وطلعوا يتفسحوا مع بعض وخلاص بقى الموضوع انتهى. وطبعا هو كان منزل لنا قبل ما ينزل الفيديو الجزء الثالث ان هو في المستشفى ومضروب، فخلاص يا جماعه مفيش جزء رابع، خلاص خلاص فينيتو فينيتو. فطبعا ده مش صح، لان الصوره اللي انتوا شايفينها ديت حضراتكم شايفينها قدامكم دي صوره كانوا هم متصورينها على المركب لما طلعوا المصيف وخدوا والدتهم، والده ووالدته، وطلعوا بيهم على مركب في البحر ومش عارف ايه والكلام ده. فالصوره دي كانت من ايام ما كانوا في البحر. منين بقى جابوا ان لا هم اتصالحوا؟ فبصوا يعني قنوات النقد بتلف الدنيا، اللي هو ايه، انا اسير الجدل وخلاص، اللي هو اخض الناس الحق ومفيش جزء رابع. انا واحده من الناس اتخضيت، انا كبيره على الخضه دي يا جماعه. يعني انا ممكن خضه زي دي تموت فيها، اعصابي ما تستحملش. يعني وسبحان الله بيجي لهم مشاهدات، سبحان الله سبحان الله. لا تخرج قبل ان تقول سبحان الله ولا اله الا الله سيدنا محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. نقول حاجة كذب ونستند على كذب ونقول ايه ده؟ هو اتصوروا وتصالحوا ورسمنا السيناريو وخلاص بقى يا وفاء وخلاص بقى يا حمدي. طب يلا اعزمك على، ودي اصلا صورة فوتوشوب اساسا. يعني الصورة اللي هم متصورينها دي من فوق جايبين فعلا السما والجو بتاعهم، وحمدي عملها على انستجرام بطريقة فوتوشوب كده، اللي هو كأنه بيبعد كأنه بيقرب، لكن دي كانت على المركب. لو هتشوف الصورة وراهم هم حمدي ساند على شبك على المركب. ده غير ان حمدي نزل في اخر الفيديو كتب قال ايه؟ هذا هو سبب تأخير الفيديو، لا مؤاخذة الظرفة اللي اتظرفها على دماغه والضربة اللي اتضربها من وفاء، ده هو ده سبب تأخير الفيديو، ان هو معرفش يمنتج الفيديو زي ما قال لنا. وبعدها راح كاتب ما تنسوش اللايك والاشتراك، وقال استنوا الحلقة الجاية. يعني الراجل اهوت بيقول ان في حلقة جاية، ومع ذلك احنا برضو بنكابر وبنطلع نعمل فيديو ونقول يا جماعة الجزء الرابع ملغي، والراجل كاتب لنا على الفيديو استنوا الحلقة الجاية. يعني هو بنفسه بشخصه بيقول استنوا الحلقة الجاية. فما تصدقوش كلام الهري بتاع القنوات النقد ديت. واتمنى ان انتوا تعملوا شير الناس تشوف، يعني اتقوا الله في الرزق اللي بيجيلكوا، ما تقولوش حاجات كذب وخلاص. فاحنا في انتظار الجزء الرابع يا حمدقة، وهستناك انت وفقة، وربنا يكرمنا جميعا يا رب. ما تنسوش اللايك والاشتراك، واشوفكم على خير، يلا سلام.